TV, couples and Christmas trees. هاد الفولار ما جاش معايا ابدا، ولا ما عرفت انا مسكينه تبهدلت. يا خوتي اللي باغاني يولدوا جوج وليدات، شوفوا الحالة اللي غتولوا فيها. كنضحك معكم، كلشي بحلاوته. قلت لكم les filles، normalement خصني نبدا لكم la vidéo من الدار وانا كنديرو التجهيزات وشنو غندير اليوم وداك الشيء، ولكن اليوم خرج واحد ال plan. ياسين اتصلوا بي واحد الجمعية ترفق بالحيوان، حيت كاينه واحد العودة مع وليد ديالها كان لحا شي واحد كان مربيها وقال ولاحها، ولقى واحد الطبيب وتهلا فيها، وخاصهم شي واحد عنده espace بحال هكا ferme ولا عنده شي حاجة في العروبية باش يتهلا فيها. وياسين قال لهم OK، ماشي مشكل، جيبوها لي، حنا déjà عند l'espace هنايا غير خاوي. جابوها لي اليوم وقال لي ياسين والو الا طلعي معايا باش نشوفوها وداكشي. وجينا انا وضحى دغيا، بيجامتي اللي لابساها لحت عليا الجيلي هذا، صافي ولا هو عرفتو هاد الجيلي واعر، هو اللي ولا كينفعني، اي حاجة لابساها كنلبسها فوق منه. ودرت هاد الفولار اللي انا شاكه فيه ماشي ديالي، ديال ماما، كان عندي واحد بحال هذا وقال دات ديالي وخلات هذا. Stockings on fireplace. شوفوا يا البنات، عندكم يدخلوا حياني تبع ماما جوج كيرينات. ضحى، شكون هذا؟ شكون ماماها وهي تبعها؟ حياني، شوفوا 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 يا عمري. ضحى، نديهم معنا للدار. وحي عند مودينات، هذه بنتي حبيبه وربيعه، ما شاء الله شحال ناضت في هاد الشتيوه اللي كانت صبات. تحتي وحياني شحال صغيورين، وحياني على هاد الصغيور هذا. أوه، ما شاء الله، شو هاد الصغيور هذا كتاكل مسكين. ضحى رجع اللور، ضحى اجي اجي اجي، هاناري هاناري. لما جيتي جيتي ماما شويه، الله الزوج تاعي، شوف راه كيفكر في النسيبه تاعو. شوفي ماما، شوفي la vidéo. ها يا سيدي، جاب لك الكميميسه باش تعمري بريرين. شوية هكا شويه. هذوك ميميسات من تاني؟ الحاجه. هذوك تاع الحاجه، كميسه حنايا الصغيره كناكل شي العشيبات، وديك الكموسه كلها هذيك راه رطبه، هذيك راه غتشحطكم بيها. يلا يلا، ار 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 الله. In my head, carols playing in the air. I dream of this. حنا جايين، عيط ليا livreur، جاتني واحد la commande كنت دفعها. سبحان الله، في كل vlog ضروري شي achat نكون واخداها توصلني باش نبارطاجي معكم l'unboxing داكشي. Alors voilà، هنا واحد اللعيبة من شحال هادي وانا باغا ناخذها وكنلقاها في les pages بثمن اللي vraiment غالي. لقيت واحد la page كتبيعهم بثمن مناسب وانا ناخذهم، حيت هما déjà هما الثمن ديالهم زايد شوية في الثمن. Alors voilà، اليوم نديرو l'unboxing نحلهم، صراحة واش توقعوا ولا لا. المهم انا نحلها دابا ونوريكم شنو خديت هنايا، بلا ما تعلقوا لي على شخبط شخابيط اللي دايرة ضحى في الحيط. راه هادي مسكينه كلات عليها مقتله ديال العصا. الوقيته ديال الحم ديالي كنت كنشد غير الفراش، vraiment كنت كنشد غير الفراش، ما كنتش كنوض، كنت مريضه، وهي شدات ستيلو ودارت ليا، رسمات ليا على خاطرها في الحيط. ما حاولت نحكو، بغا يبان لكم هنا، ولكن دغيا كتبدا تبان السيمه، حيت هاد الصباغه راه مديبانيا، راه غير ديال الماء ولا ما عرفت، غير كتبدا تبان السيمه من التحت. Alors انا غادي نجيب الصباغه وغادي نصبغ هنا ان شاء الله. عرفتي دايرة في ال programme ديالي، كل نهار كنقول اليوم غدا وغادي ندرج هاد اللعيبة هادي. وعندي واحد البلاصة اخرى حتى هي فيها دارت لي بحال هكا، غادي ندرجها بها. Holding hands and mittens, making art together at home. I like the movies when I'm walking in the snow. Cold hands and mittens, eating. واو، شوفوا لي les filles، فاتي يا ساعتو من شحال دي وانا باغا انا ناخدها هكايا نعلقها هنايا في الفوق، نبقى ندير فوق هكايا قدام les vidéos، les photos. عرفتو خطيره. ومن شحال هادي قلت لكم، عرفتو راه كبيرة تبارك الله، واخا تبان لكم هكا، عرفتو راه خويت ال commode كامله، هذوك اللعيبات كاملين غير باش نصورها لكم. Déjà انا دايرة فيها les couleurs كيتبدلوا، mais هكايا نقدر نخلي فيها couleur وحده بحال هكا في le rose، فيها جميع les couleurs هما هادو، شفتو ال bleu، الخضيضر، الحميمر، هاد الدرجات هادو، ولا تبقى يتبدلوا لها les couleurs بحال هكايا، ولا تولي بحال هكايا، شفتو light، ولا عاوتاني بحال هكايا. شوفوا كيبقى يمشي اللون بشوية ويتبدل la couleur بشويه. وكاينه عاوتاني هادي، شوفوا عرفتو فنه فنه فنه. وشحال هادي وانا باغاها هكا نديرها soit في البيت اللي غنصور فيه ولا بيت النعاس، ولا الكتبة ديالها غزي ولا فاتياس. حمقاتني البنات اللي غيسولوني عليها، راه سناء déjà عندها بحالها ولكن عندها غير قليب. انا كنت باغا السمية ديالنا بحال هكا. راه فيها واحد لبان لكم هنا واحد التقيبه من هنايا وواحد التقيبه من هنايا، يعني تقدروا تعلقوها في الحيط ولا تاخذوا لها داك اللصقه اللي كتكون double face، حتى هي زوينه، ما بغيتوش تقبوا وديروا اللصقه double face هنا، حيت خفيفة هاتو راه خفيفه، راه ماشي شي حاجة ثقيله. عرفتو كتحمق، غزاله، عجباتني، عرفتو متحمسة ما قدرتش نصبر حتى وكنجي من الحمام. هكايا زعما ونصورها لكم. بلاتي نديرو ال rose. voilà هذاك ال rose اللي كيكون هكا بارد، راه غير مع المراية وراها ما كيبانش مزيان. قولي كي جاتكم البنات اللي غيبغوها. نخلي لكم السيد هنا، راه ما sponsorisé ما والو، تقدروا تهضروا معاه وتاخذوها من عنده. راه كاينين هو تقريبا وشي جوج اللي في المغرب اللي كيديروا هاد le modèle اللي فيه ال télécommande وكيتبدلوا les couleurs وداك الشيء. اما كاع الناس كيديروا couleur وحده، كيقولوا لك بغيتيها بيضاء ولا بغيتي ال rose. اما هادي فيه les couleurs، فيه اي حاجة بغيتو. الكتيبة تقدري تبدلي الكتيبه، ديري الكتيبة اللي بغيتي. انا اختاريت بحال هكا، فاش غتعلق عاد غتبان مزيان. دابا حيت وراها اللور كيعاود المرايه، كيعاود يبان السمية من اللور، ما كتبانش لكم مزيان. ان شاء الله نقاد لها بلاصة ونوريها لكم. غنخلي لكم كيت لكم la page ديالو هنايا وخلي لكم في la barre d'infos، دخلوا عنده، راه كيقاد بزاف ديال اللعيبات ماشي غير هادو. تقول لي كي جاتكم هكايا هاد النيون، هو سميتها النيون البنات. تقريبا باقي الحمام نص ساعه. تعطلنا كوما زعما ياسين اللي عطني الصباح، طلعنا الفيرما وعاودنا هبطنا عماك، وكانت زعما بالطاك قضيت الامور زعما ديالي دغيا. alors voilà، غندير لضحى زويته لشعرها على ما تمشي وعلى ما نحك ليها وعلى ما داكشي تكون هكا طلقات ليها فراسها، حيت على الاقل خصها تبقى واحد ساعتين في الشعر زعما في الراس بحال هكايا. وغادي ندير حتى انا وغادي نوض دابا نجمع الحويجات معكم. غتكونوا كتسمعي صوتي راه من غناغه البنات، عرفتوا راه انا مريضه وضحى مريضه، ياسين حتى هو يلاه بدا كيشرب الدواء. عرفتو كنقول يا ربي تحفظ غير الساجه ما تمرضش ليا، يبقى صغيرة مسكينه وداكشي، ولكن الحمد لله كنشربوا الدواء عادي في تحسن. انا نشقق لضحى شعرها كاملة بالزيت ونوض نجمعوا انا وياكم الحويجات ديال الحمام. ياك ضحى، كيعجبك تمشي للحمام؟ الحمام زوين يلا. Kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you. Stockings on fireplace, but in my living room, a single one with my name, knit sweaters and lace. Dressed up alone on the couch during cold winter days. In all the movies they're kissing in the snow, holding hands and mittens, making together at home. I like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread. حيت ساجا غادي نديها عند ماما، جمعت ليها الرضاعه، الحليب، lingettes، couches وداكشي. قالت لي غادي تدوش ليها، جمعت ليها البيسه، هي هادي فيها هاد التحتانين، القماط، البيسه، الحويجات التحتينين والطاقيه و les produits ديالها. البنات كيسولوا على شنو كنستعمل ليها. البنات هذا كنستعملها غير مستيلا، هذا البارفان وهذا الحليب وهذا شامبوان و même temps gel douche والفيطه ديالها زعما باش تغسليها والفيطه باش تمسح ليها. Yeah, you. The only thing I'm missing is your Cinderella's letters. He will know that my wish ever since I remember has been the عرفتو خرجت بالجرة، جيت دغيا حطيت ساجا لماما، وانا نقول لياسين حتى جيت طلعت وانا نقول لياسين يا كاع ما صورت لي باش حطيت ساجا لماما. قال لي انت عاقلة؟ قلت له والله ما عاقل. déjà تعطلنا على الحمام دابا تقريبا شي ربع ساعة وقيله، وباقي خصنا واحد ال trajet اللي من الناس اللي غادي يعرفوا من سعيدة جوج حتى لحي السلام، خصنا 10 دقائق ولا ربع ساعه. بس الطريق ساعة. ايوا صافي. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling. وحنا جايين تركت البنات بيم، خديت من لها couche. déjà نتوما عارفين كنت كندير ساجا بومبيرس وكان كيخرج ليها، وسولتكم في انستغرام وقلتوا لي هذا ديال بيم زوين. انا ما عمرني جربته، عاد خديته غنجربو ونقول لكم شنو كاين فيه. 60 رخيص شوية على بومبيرس، ونشوف واش غادي يصدق ليا زوين عليه ولا لا. ما ديوش على قلقوزتي هنايا، عرفتوا انا شعري ما كينشفش ليا والسوشوار خاسر ليا، يعني كيخصني نبقى نديرو الفوطه، فاش تفزق ليا الفوطه ندير فوطه اخرى حتى كينشف ليا على خاطرو، كيشد ليا الفزوقيه. alors voilà، فاش تلقوني جالسة هنا عرفوا باللي عاد شديت شوية قطينه درتها هنا مع بغيت نمسح وجهي، ما بقيت باش نمسح وجهي، صافي قطينه سالات. قلت لكم فاش تلقاوني واقفة جالسة هنا عرفوا لقيت واحد شوية ديال الوقت لراسي. alors voilà، غندير la routine ديالي اللي كندير كل ليله، نبارطاجي معكم دغيا vite fait باش نوضو نجمعوا الحويجات، حيت راه غدا ان شاء الله مسافره، غنفيقوا بكري وغادي. نقبطوا الطريق، داكشي باش خصني نجمع حوايجي ونقاد اموري كلها دابا. Alors اول حاجة كنمسح وجهي هو بهاد ال toner هذا ديال هاد la marque هادي، راه déjà راه معروفه، وخا الثمن ديالو شوية زايد، يعني شوية غالي، ولكن عادي راه كيدي وكيحيد الكحوليه، حيت انا البنات نتوما عارفين كنت حامله، ومع الكليف ومع داكشي كنديرو في اي بلاصة عندي فيها الكحوليه كنبقى نديرو هنايا ولا هنا ولا وجهكم ولا عنقكم، كيحيد التصبغات، كيبيض لكم، كينقص لكم هكايا من البلايص اللي كيكونوا سمرين. Alors voilà، كنمسح بيه وجهي كل ما غسلت وجهي، من مورا ما كندير le gel nettoyant ديالي عادي، كنمسح بيه بحال هكا بقطينه. ورا البنات ما مسحت وجهي، ثاني حاجة غندير هو من نفس la marque، غندير هاد السيروم هذا، كنديرو تحت عويناتي هو الاول، هاد la zone هكا ديال les cernes، حيت راكم نتوما عارفين مع الصير، ما نعاودش لكم على les cernes اللي عندي، راه غير ما كيبانوش مزيان مزيان في الكاميرا. صافي، وكندير واحد le massage بحال هكا من تحت عويناتي وفوق عويناتي بحال هكايا، وكن appliquer مزيان مزيان. Voilà les filles، ومن نفس la marque كذلك غندير هاد السيروم هذا، كنديرو على وجهي وما كنحاول ما نقربوش لتحت عينيا. You, the only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you. Since I read his letters, he will know that my wish ever since I remember has been a mistletoe kiss. I'll keep on writing letters. I'll keep on dreaming away and waiting every holiday till the day I can say I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you, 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 you. It's the end of the year. ولينا نهضروا بشوية خايفين. Alors voilà، la valise جمعتها دغيا حتى نعست، رجعت كنهضر بشوية باش ما تفيقش ليا. Alors voilà، ضحى درت لها تقريبا ثلاثة ديال اللبيسات، هادي وهادي وهادي. ياسين درت ليه جوج ديال اللبيسات هنايا، déjà الثالثة راه غيمشي لابسها. وهنا درت ليه les casquettes ديالو، تقيشرات، ودرت فولار واحد. انا عندي معايا جوج، واحد هو هذا والثاني déjà غادي نديرو في ال nude، غيجيني مع اي حاجه. وهذا ال bleu درتو على حساب هاد l'ensemble ديالي. شو انا ديت معايا غير الخيط، l'ensemble ديالي déjà هو هذا في الخيط، وديت معايا ensemble اخر تا هو في الخيط في البيج. هنايا درت بيجيما وشي حويجات تحتينين و les trousses جمعت معكم قبيله. تقريبا la valise هكا مجموعه. غادي نزيد غير التيغري دايرة كيتعقم هكايا باش غندي معايا، حيت ما غنديش معايا ساجه، باش نبقى بحال هكايا نحيد الحليب اللي غيكون تجمع ليا و chargeur وداكشي، شي حاجة اللي نسيناها نخشوها هكايا وصافي. هكا غنكون تقريبا 90% ديال الحويجات جمعتهم. قديت حتى الحويجات اللي غنلبسهم الصباح باش يجيني pratique. ضحى ها اللبسه ديالها جاكيت، وانايا اللبسه ديالي هي هادي، تقيشرات كلشي. غندي معايا les bottes، واحد اللي غنلبسو مع كلشي هو اللي غنمشي لابسه، وضحى هي اللي غندي لها les bottes ديالها في noir، وغندي لها شي espadrille وصافي. وساجة واخا ما غتسافرش معنا، راه جمعت ليها حويجاتها، غنديها عند ماما. Alors انا درت ليها هاد ال sac هو اللي لقيت كبير عندي، درت لها حنا كاع حويجاتها هنايا، الفيطات، تقيشرات، طويقيه، وهنا les draps ديالها وال couches اللي باقي كاع ما حليتو، déjà كانوا عندي شي وحدين غن dépanner بهم هاد الليله، وهذاك راه حتى تحلوا لها ماما. Alors voilà، ودرت هاد السويك تا هو هنا، هذا الصباح غنجمع لها فيه، déjà فيه les produits هنا ديالها اللي باغا تدوش ليها لا جا شي طياب ولا شي حاجه. والصباح غادي نزيد ان شاء الله هنايا الرضيعة ديالها، الحليب، الماء وكلشي الامور غنزيدهم هنايا، حيت déjà غنستعملهم دابا في الليل وصافي. تقريبا هادو هما الحوايج اللي درت لها. وغندير ليها الفيطه ديال الدوش ديالها، دايرة هكا منشورة باش هكا الا بغات تدوش ليها وصافي. البنات تقريبا جمعت معكم كلشي، غيبقوا لي غير شي حوايج حتى الصباح فاش نكون خارجه ديك الساعه. الا بقات لي شي حاجه، خليت les valises محلولين، ال sac ديال الساجه تا هو خليته محلول وصافي. نمشي نتكيمش دابا صافي دايرة كلشي، غندير غير la crème hydratante ديال يديا، حيت عرفتو مع الوقيته ديال البرد ومع الماء وداكشي كنحس بهم ناشفين وكيبداو كيبان لك فيهم واحد التقشيرات، ماشي تقشيرات يا ربي، التشققات. Alors صافي les filles، غنمشي دابا نتكمش حدا ساجه قبل ما تفيق، وجا من عسالي راه خصها تشمني حداها ولا تفيق. وصافي، تهلاو فراسكم، تبعوا la vidéo الجاي ولا فيديو من مورا، غيكونوا des vidéos زوينين وتعرفونا فين مشينا وشنو درنا وكاع داك الامور. تهلاو فراسكم، تهلا فيديو الجاي ان شاء الله.